هادي 4400 درهم 88 ألف ريال 4400 درهم بيان 440 أورو 88 ألف ريال فوالا 88 ألف ريال اللي هي 4400 درهم بيان 440 أورو دير 1000 درهم بلوتو فاتنا عبيد حبيبتي دايره 100 درهم 1000 درهم ولا غورميت 800 درهم دونك فوالا كتبقى ليكم دونك 4400 درهم و بيان 440 اورو اللي هي 88 الف ريال. كاينه هاد لا غورميت دايره 1300 درهم اللي هي 1300 درهم بيان 130 اورو 130 اورو اللي هي 1300 درهم 26 الف ريال. دونك فوالا دونك 1300 درهم بيان 130 اورو اللي هي 130 اورو اللي هي 1300 درهم 26 الف ريال. 1300 درهم بيان 130 اورو 130 اورو 1300 درهم بيان 130 اورو. ومنما حبيباتي هذه اللي لابسه لكم هنا 12900 درهم 1,850 الف ريال. هذه مع لونسامبل هذه 4400 درهم 880 الف ريال. وهاد لا ديرنيير شين كتبقى لكم 17300 درهم اللي هي 1,146 الف ريال. دونك كاينه هاد لا غورميت اوسي دايره 1200 درهم 24 الف ريال 1200 درهم بيان 120 اورو. دي غورميت البنات فريمون فنين بزاف الموديل ديالهم بيان ديزاين دو توب et avec des bons prix bien sûr يعني les prix ديالهم très raisonnable و très زعما intéressant. دونك كتبقى لكم 1200 درهم هي 24 الف ريال. كاينه هادي ديال الانفيني ديال 1600 درهم 32 الف ريال 1600 درهم بيان 160 اورو لا 32 الف ريال 1600 درهم بيان 160 اورو. فوالا كاينه اوسي هاد لا غورميت دونك سا كوت 3100 درهم 3100 درهم. توماس شيلبي بون بالنسبه للمحل كيمشي للوفاء حنا ريجستر قصرو في مدينه فاس كنديرو لا ليفرازون بارتو او ماروك. دونك بالنسبه لهاد لا غورميت 3100 درهم هي 62 الف ريال 3100 درهم بيان 300 يورو 3100 درهم. فوالا 62 الف ريال ديال لي بول. كاينه هادي 20 كليف حتى هي كتجي غزاله البنات كتبقى لكم 1900 درهم اللي هي 38 الف ريال 1900 درهم بيان 180 يورو 190 اورو اللي هي 38 الف ريال 1900 درهم 38 الف ريال 1900 درهم بيان 180 يورو 190 اورو 38 الف ريال. فوالا 1900 درهم بيان 180 يورو 190 اورو 38 الف ريال. كاينه هاد الغورميت اختي انا بغيت خوات نتزوج ولكن كاين في اكادير كيفاش نعمل دابا كنصيفطو كنديرو لا ليفريزون بارتو من طنجة حتى للكبيره غتوصلك لا كوموند حتى للدار عندك. وي طريق صفرو اسماء ليلي صافي الحمد لله. انا من كازا باغي نجي للمحل مرحبا الف مرحبا. دونك كيف قلت الا جيتو لمدينه فاس ولا كنتو في مدينه فاس غتصيفطوا لينا غير ميساج سو واتساب وكنصيفطوا لكم لا كوموند حتى للدار عندك بلوتو. الا جيتي كيف قلت لفاس غادي نصيفطوا لك لوكاليزاسيون ولا صوني لينا في التليفون نعطيوك زعما لادريس اكزاكت ديال المحل. لي بري غورميت فو بورتي ميرسي عمر. انا ديجا كنقول لكم لي بري ديال كل غورميت سينو واش كتهضري لي على هادو اللي ديجا لابسه هنا. دونك كاينه هادي كتبقى لكم 1500 درهم 30 الف ريال بيان سور ذهب 1500 درهم هي 30 الف ريال 1500 درهم بيان 150 اورو
كاينه هادي دايره 2200 درهم 44000 ريال. 2200 درهم ou bien 220 euros 220 اورو اللي هي 44000 ريال. 2200 درهم. كاينه هادو كاملين ديال غافينيتي اللي كنعرض لكم دابا، وديجا لي زارتيكل وبيان لي بيجو غافينيتي باينين. كاينه هادي ديال 2900 درهم 550000 ريال. 58,000 ريال هي 2900 درهم. 2900 درهم. اسيا حبيبه ديري هادي كتبقى لكم 6500 درهم 130,000 ريال. سلام اختي تبارك الله عليك ديما توب. ميرسي بوكو ما شيري لي اختك في عيناتك. دونك كيف قلت هادي 6500 درهم 130 بلوتو 2900 درهم 850,000 ريال. كاينه هادي فيها خميسه اوسي كتبقى لكم 1500 درهم 30,000 ريال. 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو 30,000 ريال. مرحبا خويا توماس. ممكن ولكن ما نقدرش نقول لك دابا شحال دونك ما شتيش السلسله اللي غدير واش بغيتيها طويله رقيقه غليظه سميه شنو بغيتي. زعما ام فردوس وي كاين 800 درهم كاين 900 وانتي طالعه. دونك فوالا انا طلعت اكرام وزن يلا يكبر بك ما شيري. ميرسي بوكو لي اختك سا في بليزير اكرام. دونك كاينه هاد لا غورميت كتبقى لكم 1500 درهم بيان 150 اورو اللي هي 30,000 ريال. كتجي تري شيك فوالا 30,000 ريال هي 1500 درهم. شاكر حنا كاينين بالضبط في الشارع الوفاء حنا جالسين قصروا في مدينه فاس كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك. دونك 30,000 ريال هي 1500 درهم. شكرا افيك بليزير مرحبا. دونك كاينه هاد لا كوميت هذيك ديجا عرفت بحال 2000 درهم هي 2000 درهم بيان 200 اورو 200 اورو اللي هي بلوتو نو هادي ديال غير 1800 درهم البنات. 1800 درهم 36,000 ريال. 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو. 1800 درهم 36,000 ريال. 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو. ما يمكنلكش تعرضها بالثمن وتولي السيده من الله تدخل في اي حراج ديما تخطي. كاينه هاد السنيسله بليتو هاد الكورميت 1000 درهم هي 20,000 ريال. 100 درهم وبيان 100 اورو اللي هي 1000 درهم 20,000 ريال. 100 درهم وبيان 100 اورو. اللي حاجه غليظه 1000 درهم اللي هي 20,000 ريال. 1000 درهم. هذا كبيبرين شويه هذوك الاخرين. لا كاين شويه واخا اختي. Voilà. Merci de nous donner les prix des gourmandes que vous portez car je n'ai pas vu votre live depuis le commencement. Ah d'accord عمر دابا عاد فهمتك من شرحتي لي اكثر. دونك انت شوفي كاينه هاد لا بروميير غورميت سا كوت 800 درهم افيك لا شين بوندونتيف ديالها سا كوت 1000 درهم. 1000 درهم هي 20,000 ريال. دونك فوالا 1000 درهم بالنسبه لا شين بوندونتيف. لا غورميت زعما لويزا ça coûte 800 dirhams ou la chaîne pendentif 1000 dirhams 1000 dirhams. Ce qui concerne la deuxième gourmet, bon كتبقى لكم 1600 درهم 32,000 ريال. 1600 درهم بيان 160 اورو 32,000 ريال هذه مع لونسومبل. دونك هذه حصيره كتبقى لكم فوالا 5300 درهم اللي هي 106,000 ريال. دونك فوالا 5300 درهم هي 106,000 ريال. كاينه هذه 5000 درهم هي 100,000 ريال ديال لي بول. هذه ديال خميسات كتبقى لكم 3800 درهم 76,000 ريال. هذه 4900 درهم 98,000 ريال. وهاد لا ديرنيير كتبقى لكم دونك فوالا 6500 درهم 130,000 ريال. هادو يمكن لهم يديروهم واحد كبير ولكن الخاتم ديال البنت صغيره. دونك بالنسبه لي براسلي كاين هاد الاول ديال 7500 درهم 150. البراسلي الثاني 6500 درهم 130,000 ريال. ثلاثه بيهم 19,300 درهم. دونك فوالا
هذوك 400 درهم، هذا 200 درهم، هذه 400 400. كاينه هادي كتبقى لكم هانتوما 1400 درهم 48 الف ريال. هذوك 500 درهم. هادي كتبقى ب 1400 درهم 28 الف ريال 1400 درهم بيان 140 اورو. هادو 400. كاينه هاد لا غورميت كتبقى لكم 700 درهم فيهم شي البركة. ما بعرفنيش 700 درهم هي 14 الف ريال. مازال شي بياسة غليظة نقدروا نحيدو شي 50 درهم شي 100 درهم. 700 درهم هي 14 الف ريال 700 درهم بيان 60 اورو. 20 درهم. 14 الف ريال. كاينه هاد لا غورميت ديالها 2300 درهم 49 الف ريال 2300 درهم بيان 230 اورو. شريتها حتى هي ما توصلش 600 درهم. اختي المعمول دابا بغيت نخدمو. غدوز غير الواتساب صيفط لينا ميساج ونصيفطو ليك لا كوموند حتى للدار عندك. دونك 2300 درهم بالنسبه لهاد لا غورميت 2300 درهم بيان 230 اورو. صحاح. 2300 درهم هي 2300 درهم بيان 230 600 اورو. درهم راه باينه، 600 درهم راه هي تدي معها تا خاتم راه باين. بغيتي الصحاح راه 700 درهم هي 14 الف ريال 700 درهم بيان 60 اورو. هادي سبعين ما فيهمش، كون كان فيهم راه ما شغل هذا 120 ومعقول. 700 درهم 14 الف ريال. هادشي هو اللي كاين. اذا ما تنقصش ما فيهمش لا، ودابا انت خصك نقص لك 14 الف ريال. يلاه فين اللي بغيتي باش نقص لك. يلاه غير قولي باش نقص لك، بغيتي نقص لك غنقص لك، نزيد عليك باش 700 درهم و bien 60 اورو. بغيتي البيع والشراء د المعطر راه هو 14 الف ريال هي 70 اورو اللي هي يلاه نقص لك 700 درهم. سامو دوز الواتساب صيفط لينا ميساج ونصيفطو ليك لي فوتو اللي كاينين. واش نقص لك مشات محمد 120 بالمعطر. دونك كتبقى لكم هادي.